غدوه 70000. يا ربي. نادي ما يعرفش، نادي ما شكون. يرموا الواط، يرموا la moto، يرموا l'appareil كيما هادي يرموا. دير شوية la glace، دير شوية. 70000. الحمد لله، فدا الايامات راه الحوت يهود الحمد لله. 40000 saumure، crevettes 70000، السردين 70000. نتمناو ان شاء الله تزيد هكذا وتهود شوية ان شاء الله، والانتاج يزيد ان شاء الله بربي سبحانه. ها لا مليحة، نتمناو ان شاء الله تدوم ايامات اخرين ان شاء الله. رانا درنا مبادرة اليوم تاع الحوت، السمك كما كان الخورة، سمك الجمبري، البوكا، ال saumure، السردين، كما كان الخور، الكروفات. الا ما تعرفوش توالت الجمبري، خاطر تي رانا ناكلوا الجمبري النص ديما يعرف الكروفات. رانا نبيعوا كما كان الخور الموانشر، الموانشر ال plafond، الله غالب رانا متناول جميع. ماذا بينا كاع ديما كما كان الخور هذا رمضان ما شلاش يجي، شلا هاد اليومين ديال باكي. إذا اضطرينا إلى خلق هذه نقطة البيع على مستوى دائرة الغزوات بأسعار مدروسة ومعقولة ومخفضة، والبيع يكون مباشر بين المنتج والمستهلك. إذا النقطة هذه على مستوى دائرة تعتبر الثانية على مستوى ولاية تلمسان بعد دائرة الحناية. والنقطة هذه تدخل في إطار الحملة التضامنية لشهر رمضان.